السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نتابعوا les exercices sur les limites. نديرو ان شاء الله 5 exercices dans cette séance. هاد الحصة ان شاء الله 5 les exercices، وغن ان شاء الله ندرجوا شوية بشوية حتى نتقنوا المسائل ديال لي ليميت. دابا سميتو راه هادو دابا لي ليميت sur les fonctions polynomiales ولا لي polynômes. بعد les limites sur les fractions rationnelles. بعد إن شاء الله les limites sur les expressions qui nécessitent l'usage des expressions conjuguées ou bien la factorisation. إن شاء الله بإذن الله تعالى شوية بشوية تو كان إن شاء الله تقنوا المسائل. إذا نبداو إن شاء الله بالتمرين الأول. هذا شيكون هذا. Cette expression représente un polynôme. هذيك هو كتمثل ان بولينوم. باش عرفنا بها كيفاش كومون اون فا ريكونيتر ان بولينوم، كيفاش نتعرفوا على بولينوم. البولينوم فيه لي بويسونس دو اكس. ها هذا هو البولينوم ا انديس 4 اكس على بويسونس 4. واش كاين هنا؟ نعم، هنا الزيرو اللي هو ا انديس 4 اكس على بويسونس 4. زيرو فوا كذا مشى، ما درناش. A indice 3 x à la puissance 3. ها هو يقدر كاع يكون هنا x à la puissance 7 etc. L'essentiel c'est de comprendre que le polynôme contient des puissances de x. خصكم تعرفوا بأن اللي فيه les puissances de x راه كيتسمى بولينوم، وهادو كيتسموا الكوفيسيون. هذا يقدر يكون 3 15 ناقص 7 جذر 8 racine carrée de 5 etc. moins 6. متفقين؟ لأن هذا ستان بولينوم. كي كان نحلو كي كان نلقاو لا ليميت ديال البولينوم، أولا بعدا خص يكون إكس تونفيغ بلوس لانفيني ولا موان لانفيني. الحاجة الأولى ملي يكون عندنا البولينوم نتأكدو بأن إكس تونفيغ بلوس ولا موان لانفيني. بحال هنا دابا عندنا إكس تونفيغ بلوس لانفيني. في لي زيكزارسيس اللي غنشوفو إن شاء الله إكس تونفيغ بلوس لانفيني ولا إكس تونفيغ موان لانفيني. إذا القاعدة اللي غنشوفو نقدر نطبقوها. ملا ما كاينش إكس تونفيغ بلوس لانفيني، هاد القاعدة اللي غنشوفو ما تطبقش. إذا كنهزو هذا هو البولينوم، كنهزو لو تيرم دو بلو دوغري. أشنو هو التيرم دو بلو دوغري؟ اللي عنده إكس اللي عنده ليكسبوزون كبيرة. بحال هنا خصنا نشوفو، لأن بعد الآخر يقدر ما يكونوش مرتبين. غنشوفو هادشي إن شاء الله. دابا هو لو تيرم دو بلو دوغري هو هذا. كنهزو نديرو الليميت ديالو باش نلقاو الليميت ديال كلشي هذا. مزيان، ها هو. إذا égal à limite de... Pourquoi on a écrit ça? Car le terme de plus haut degré du polynôme est moins 3x au cube. هذاكشي علاش كتبنا هادشي، باش نعطيو سميتو نبرو داكشي pour justifier ce qu'on a écrit on écrit cette petite phrase. Car le terme de plus haut degré du polynôme est moins 3x au cube. متفقين؟ صافي. دابا حنا غنقلو الليميت ديال هذا هو الليميت ديال هذا. هذا شيكون سيت اون كونستانت ما كتغيرش. إذا نقدر نجيبوه هنا موان 3 كيبقى موان 3. ها هو جبناه هنا. ليميت ديال x au cube lorsque x tend vers plus l'infini دائما ليميت ديال x à la puissance n، لأن هنا هو 3. lorsque x tend vers plus l'infini ردو البال était toujours égal plus l'infini. علاش؟ لأن n est un antinaturel. خص يكون n antinaturel. 1 3 2 4 5 6 ما يكونش لا فراكسيون 5 على 7 ولا كذا، ولا نيجاتيف موان 5 ولا كذا، ما يكونش. يكون antinaturel. il appartient à un grand n. متفقين؟ إذا ملي كيكون عندنا ليميت ديال إكس على بيسونس واحد أنتي ناتورال لورسكو إكس تون في بلوس لانفيني دايما الليميت ديالو هو بلوس لانفيني. منين جا موان؟ هذا دابا موان فوا بلوس كيعطينا موان لانفيني. متفقين؟ غنشوفو إن شاء الله نفهم أكثر الليميت ديال هذا. قلنا واش هذا c'est un polynôme، لأن كيتكون من لي puissance de x.
هنا هي 5 à la puissance x, racine carrée de 5 à la puissance x, racine de carré de 5, pardon, x à la puissance 5, plus x à la puissance 4, moins racine de 3, x à la puissance 3, plus 0, x à la puissance 2, plus 0x, plus racine de 7. ولكن ما نديرش 0x au carré, plus 0x. كنخليهم. إذن c'est un polynôme. القاعدة اش كتقول؟ كنقلبوا على le terme de plus haut degré. Le terme de plus haut degré هو هذا. ان هذا x à la puissance 5 ما كاينش شي x اللي عنده بلو l'exposant plus grand que 5 مفهوم. اذا كنهزوه ونجيبوه هنا اش يكون هذا سي اون لا هذا غير جوستيفيكاسيون علاش كتبنا هذا كار racine carrée de 5 x à la puissance 4 et le terme de plus haut degré du polynôme تعرفين بغيتي تجوستيفي هذا سي اون كونستانت كنديرو هنا ليميت ديال x à la puissance n lorsque x tend vers plus l'infini c'est plus l'infini كيف ما كان هذا n هنا 4 قبيله شنو 3 اذا plus l'infini وهذا ما كيأثرش على السين كنديرو plus l'infini مفهوم. الحمد لله. دابا نمروا للثاني ان شاء الله الثالث عفوا. اش يكون هذا سي ان بولينوم لان كيتكون ملي puissance de x. اش كتقول القاعده؟ كنقلبوا على لو تيرم دو بلو دوغري. واش هو هذا؟ لا كنشوفوا هذا كبر منه x ليكسبوزون 4 est plus grand que l'exposant 3. اذا ردوا البال لان بعض الاخطار ما كيعطيوكمش متبين نتوما شوفوا لو تيرم دو بلو دوغري. اذا كنهزوا هذا كنحطوه مزيان. هنا دابا x tend vers moins l'infini. لا بعدا ولا 2 c'est une constante. هو خرجنا هنا limite de x à la puissance n lorsque x tend vers moins l'infini ماشي بحال lorsque x tend vers plus l'infini. هنا ردوا البال اذا كان هذا بير كيولي plus l'infini الا كان هذا ان بير كيكون لي moins infini. داك ها هو اش كتقول القاعده دابا حنا قلنا بان plus l'infini لان هذا ما كيأثرش على السيني. limite ديال x à la puissance n lorsque x tend vers moins l'infini est égal à plus l'infini. إلا كان ان بير كيدير ليميت ديال هذا شنو هو بلوس لانفيني فوا البوزيتيف كيبقى بلوس لانفيني مفهوم. اذا ملي كيكون عندنا ليميت ديال اكس على بيسونس ان و اكس تون فيغ مون لانفيني نرد البال هذا واش بير ما معنى بير 2 4 6 8 12 اكسترا كيكون الليميت ديالو هو بلوس لانفيني متفقين. إلا كان ان بير كيولي موان لانفيني غنشوفوه إن شاء الله بإذن الله تعالى. هذا دابا واش هذا سي ان بولينوم. نشوفوا هذا بحال قلنا ان دومي اكس على بيسونس 3 هذا اكس على بيسونس 2 ولكن هذا اكس على بيسونس 4 لتحت. إذا ماشي بولينوم كلشي هذا فيه بولينوم وفيه شي حاجة أخرى. ملي كيكون اكس اون بيسونس دو اكس لتحت ولا في الغاسين كاري ما كيكونش ما نديروش مع بولينوم. اذا خصنا ولا بعدا نرتبو كي غنكتبو هذا غنكتبوه ان دومي اكس على بيسونس 3 لو كان ضربنا هذا في هذا كيعطينا اكس على بيسونس 3 سور 2 متفقين. القاعده كتقول هذا عرفتوه من الابتدائي ا سور بي تيغال كوا تيغال ا فوا 1 سور بي ا سور بي تيغال ا fois 1 sur B. متفقين؟ إذن A sur B est égal à A fois 1 sur B. متفقين؟ إذن وغنجبدو هذا هنا ونجبدو هذا هنا. إذن هذا c'est un polynôme ولكن هذا ماشي polynôme. إذن غنديرو الليميت ديال هذا بلوس ليميت ديال هذا. متفقين؟ ها هو. الليميت ديال هذا ما كاينش حتى شي إشكال. الليميت ديال هذا ملي كيكون عندنا ردوا البال ملي كيكون عندنا سي كونستونت هذه كونستونت على واحد لا بيسونس دو اكس دائما هي على زيرو سواء كان اكس تون فيغ موا لانفيني ولا بلوس لانفيني. 1 سور اكس على بيسونس 7 ليميت ديالو لوغ اكس تون فيغ موا لانفيني زيرو 8 سور اكس على بيسونس 9 زيرو تاع هذا تعرف مزيان. لا سوم دابا ما هي الليميت ديال هذا هو بلوس لانفيني موا لانفيني ها هو ما هو الليميت ديال هذا هو زيرو دونك باغ سوم نديرو السوم غيكون عندنا موا لانفيني الليميت ديالو هو موا لانفيني. والسلام عليكم ورحمة الله. الله يعاونكم إن شاء الله بإذن الله.